مزيان شعرك، صافي، وخليه واحد ساعتين. دخلي دوشي. قبل ما تدوشي، ماشي كطيبي طيابك وتجي تبغي تدوشي، راه كتحيد القشره. طبعا التكرار التكرار التكرار، غادي تحسي بالفرق، كتنقص لك. اكيد اكيد حبيبي ديالي. فين هو البرد اختي؟ فين هو البرد؟ فين هو البرد الكبيده ديالي؟ مو اكيد ضروري غندير لكم جليبات ديال البرد، نتوما عارفين هادشي، mais مازال اختي البرد. فطوم، واش فراسك عندك حس الكوميدي؟ عندي المواهب الضائعه، كيقولها لي رامي، كيكون مثلا معصب عاد كنخرج ليه شي كلمة وكيفشل وكيخرب الضحك. البارح غادي معصب معايا في الطوموبيل، طبعا ماشي معايا، هو غادي كيعاود على شي موضوع وانا نقول ليه طن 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 طن، المهم واحد الكلمة خليه عجوز تيخ صافي وتقلب لي ال moral. انا راه اختار الحب، انا اللي بغيتي خاصك تحطيني حداك. ماشي وقت ملي كنت صغيرة سبحان الله كانوا عماتي فيهم داك القضية ديال الضحك وكاع العيال التبركيك ولا يعيبوا شي حد. حنا ولاد الحريز راه فينا هاد النغيزه زايدة شوية، يعني كنبقاو نعيبوا، فهمتي؟ ماشي بداك التعياب، mais فينا داك الحس الكوميدي ديال الضحك وداك فهمتي؟ البرد اختي دخل صافي اختي، ما نعرف فين هو هذا البرد. دابا ليكم نتوما البرد ما نعرف نقدر. الله يعين. ما عرفتش شحال نخليها ونغسلها. ملي كديريها شقاي ديري كلشي وتتسالي وكدوشي عادي، وثاني الغد ليه كتنوضي كديريها، هي ما كتحتاجيش تغسليها حيت déjà كتكون ديليات لك مثلا، كتكون تابسوربات مع الجسم، ما كتبقاش باينة اصلا، هي déjà كتكون transparente. اش غتغسلي فيها؟ انت خليها ياك حبيبي، ال peeling ما عندها تغسل فيه. والزين وابو نظارات مال حبي، واش فهمتي؟ يعني البنات هضرت لكم على هاد القضية ديال السنان الصفر، هضرت لكم على السنان الصفر، هضرت لكم الناس اللي عندهم ال calcaire كتمشي كتخلص زبال الفلوس، هضرت ما نهضرش ياك صافي اختي، هضرت وهضرت على هذا الموضوع كنتوما ما كت ما كتركزوش، ما عرفتش كتكونوا. ديوني معاكم ملي تكونوا غادي شي بلاصة، ديوني معاكم باش نعرف فين كتمشيو، فين كتمشيو. كتبت لك في اخر post ما شفتش، دابا نشوف. نبقى معاكم ولا نمشي؟ نبقى معاكم في ال live ولا نمشي؟ مساكن الناس ديال التيك توك كاع ما حليت لهم live، درت معاهم فالطه. هو كنقول لهم راه كندير live انا اكثر حاجة هنا. ايوا شتي. طريقه ال Aspégic الاكواع عافاك اختي. الطريقة درتها معكم بالتفصيل، درتها قدامكم، ما يمكنليش نديرها دابا. دخلي عندنا ال groupe، تنعاودو نديروها في ال groupe البنات. سيروا الصيدلية وجيبي بواطه ديال Aspégic ديال الدراري الصغار، واجي نوريك الطريقة من بعد في ال groupe. احكي، ما بدك تحكي ليش؟ شو زعلك يا قلبي؟ لك ما عاش. قولي. لا والله ما فهمتك. حبي لو كانت نقصي الفيلر الفم انتي فنه. ايوا واش غنقول لك حبيبي ديالي، غنفهمك. الفيلر انا ثانيا درتو امتى؟ اولا عرفتيني، اولا توضرات طاحت ليا مع الحروف، طاحت ليا مع الحروف هذه اولا. ثانيا غنفهمك الفيلر انا درتو شحال هادي. ثالثا الفم سبحان الله ملي كنشرب الماء بزاف ولا مثلا بعض المرات كنفيق عرفتي فمي قدو، كنقول واو الفم ما شاء الله منفوخ زوين، فجأة كيولي داير ما كنفهم والو. هاد الفيلر فيه كيدير ال magique، مرة كيكون منفوخ ومرسوم، ولكن امتى كيبان؟ مني كندير contour الفمي وكندير les crayons وعكاكه ركا من فوقو كيبان رسمه كتجي زوينة. مرة كيتفش، المهم مرة كيتفش مرة كيتنفخ بوحدو، ما ديش عليه. المهم راه مرة مفشوش مرة منفوخ. دابا راه ما عادش بان ليا، في بالي شوية قال ملي كنكون ناعسه شي حد كيدير ليا الفيلر وانا ناعسه. والله لا بصح عندك صاحبكم نكذب عليكم، كذوب رحمه غيعذبني الله. نورا مخالطة لكم الاعشاب ديال الشعر، يدخلوا ال groupe من بعد غنبدا نحط لكم داكشي. فاطمة زوين وهذه اللي خدمات لك الفيلر خسرات لك، خسراتو ليك، عاودي عند شي وحده. دابا كاين اللي دابا عاجبها la forme وكاين اللي ما عاجبهاش. انا خاصكم تعرفوا ان ملي كندير الفيلر ما كنحاولش ندير اش كنقولوا لها، ندير شي فورمه اللي تبدل ليا من وجهي. مثلا كنشوف ناس كيديروا داك هكا، كيديروا هكا، عرفتي كيفاش ندير هكا اولا كيديروا هادي هكا، فهمتي؟ فغادي نبدل انا من شكلي، واش فهمتي؟ هضري ضرني راسي، شنو كتاكلي؟ ريوغي طاحو. اويلي اختي ريوغي ما يطيحوش. انا قلت لك حبيبي ديالي كناكل مارشميلو مع التمر، راه قلت لك كبيدتي. اجي نوريك. ها هو التمر، شتي التمر، مارشميلو، ها هما في les couleurs، والبنان، البنان مقطع، او تفاح واللوز والتمر. اش غناكل؟ مسكينه اختي، كاميريوكا كيطيح. نوض اختي. ها وسيريلاك، سيريلاك شنو هو؟ مارشميلو. دارت لي بحال كيدير ليا مهم. ماما، ماما، شنو هي هادي؟ ماما، شنو هي هادي؟ ماما، شنو هي هادي؟ كتبت لك شنو هي مارشميلو. ويك ويك عيب. عرفتي، ودرتي السؤال، درتي السؤال ديال طريقه مهم، وشنو هي مارش. صافي. والله البنات نتوما خاصكم تكونوا حدايا باش اللي دير شي غلط تشد يما من جدار الفخاض. ياك حتى انت راه ما عرفتي تبقى السوق، هي تبقاي تعطيها. غنشد امك ونقلبك على كرشك ونعطيك لداك المصاصط. ماق ماق ماق. ويلي ناري مشى الريجيم اختي. عرفتي شحال ندير الريجيم انا؟ هاد الشيء ديال اللوز وهادشي كناخدو، هادشي ديال الحلاوة راه باش حيدتو راه بمعجزه. انا واحد الانسانة كنت كنحط حتى راسي وباللي كضربني الفاقة كنحل الثلاجة وكنبركها رايبي، دانون، البسكوي، عندي واحد المجوره عامرين غير بالتخربيق وكنبرك هادي تنفائد. عرفتي الانسان ملي كتنوضي بنات شكون اللي كتوقع لها؟ قولوا الصراحة. مارشميلو بونش كيتكال، برافو. كتكوني ناعسه وكتضربك الفاقة ديك ديال 4 الصباح، 3 الصباح، ممكن تجيك مع 5 الصباح، وكتنوضي مشقلبه وكتمشي تقلبي غير على الثلاجة، تقلبي عا فين كاين داكشي الحلو وكتبركي هادي تنفع. عرفتي وانت راكي عين ساداها وعين حالاها وباركه كتاكلي. قسم بالله انا هاد العادة ما حيدتها غير بالسوسين كشيفه، ومع ذلك باقا فيا كنوض كناكل ال dessert، كنمشي ناخذ شخوخه ولا شي تفيفيحه ولا بنانه ونبقى نقف في العنب. والله هاد القضية راه خايبة، لان قال لك اخطر شيء هو تكوني ناعسه وتصبحي تبداي بالحلاوه هي الاولى. شوفوا البنات، كنتي كتلقاي راسك ضاربه واحد 4 ميروندينا 5 ميروندينا الصباح حتى كتفاجئي انك انت اللي كليتي داكشي. نهضروا في الواقع، هذاك هو الغلط. قال عرفتي كاين اللي كيعملوا فوق كاين ديال فوق الشو، هذاك هو نيت، هذا كيشويوه كيدار فوق الشو، كيجي زوين، كيدار بالباربيكيو. انت راه ما شاء الله، يرحم لي ربك، الله يحفظك ليا سحر. فاطمة بغيت نخدم، شنو رايك في التجارة الالكترونية؟ راني ما عرفتش منين نبدا، عافاك. حاولي ديري شي cours ديال، حيت انا واخا نشرح ليك واخا كنهضر في هادشي ونعيا ما نهضر وكنعطيك الزبدة ديال الموضوع، ولكن كنلقى ناس ما نفعلاش على هاد المواضيع، واخا هي مواضيع الناس راك تحط عليها زوين الفلوس باش كتقرا. دخلي قراي التجارة الالكترونية، واحد ال formation ديرها واحد 1000 درهم ولا راه كاينين، ودخلي راه مش زعما التجارة الالكترونية راه زوينة، خدمة زوينة، غير هي تكوني تخدمي بالمعقول، حيت المعقول هو اللي كيزيد بك للقدام. بزاف الناس كيديروا شي حاجة ما كيفكروش بان القدام. مثلا واحد ال projet انا درتو كنفكر فيه القدام، من هنا لواحد 10 سنين ولا 10 ولا 15 عام ولا 20 عام، فين يوصل. ماشي عاد سمعتي التجارة الالكترونيه، من دخلت تقرا، بديت تعرفي القوالب، بديت ديري بحال اللي كيديروا، كيكريو page produit، شهر الصفحة كتلقاي باباها طارت من الفيسبوك. واش فهمتي؟ عما كنت خدمة بهذه الطريقه، هذه الطريقة ما كتدومش. كديري بها فلوس ولكن كتكون zéro مصداقيه، فهمتي؟ والصبر، اي domaine كيبغي الصبر، كيبغي المثابرة وكيبغي شوية الاجتهاد. ماشي اجتهاد شويه، هذاك شوية زيدي ليه شويه، زيدي ليه شويه، زيدي ليه شويه، كيبغي اجتهاد، فهمتي؟ بعد الشر عنك يا قلبي، ما كحب ديالي، ما زينت العالم ديالي والحب. انا السيد كنشوف فيه قدامي، انا ادوب، انا ادوب في دباديب. اها ايوه. شعرها ناشف بزاف، شنو نعمل؟ هضرت لكم على هذا الموضوع البنات، ما كتركزوش. زريت الكتان وهذا شو اسمه، وزيت الكوك وزنجلان اللي هو، وزيت السمسم اللي لقيتيه، و normalement هو زيت السمسم راه هو الجنجلان باش تكوني فاهمه. كتسخنيهم في البوطه، هو زريعه الكتان، وكطحنيهم كيوليو powder، كتزيدي عليهم زيت الكوك. كوك كديري ليه حمام مريم، هادي الناس اللي بغات ترطيب. عندك aloe vera حتى هي زيديها زوينه. الحلبة باش ما ننساش لك الحلبة، ما تخافيش، معلقه ما تخلي لك لا ريحه لا والو، ما تخلي حتى ريحه. الريحة باش كنحيدوها راه déjà هضر لكم على الموضوع، المهم هادشي غنهضر فيه مع البنات في ال groupe. مثلا حنا درنا بصله ولا درنا تومة ولا، كنعطيكم الطريقة باش كتحيدوا ديك الساعة. ديك الساعة ما كتبقى لا ريحه تومة لا ريحه بصله لا ريحه ولا شي بيضل. صافي البنات، سيروا نوض نغسل وجهي. خليت لكم البنات اخر post. البنات اللي دخلوا ال groupe، انا واحد 10 دقائق ندخل نرحب بكم. Voilà، عندي شي مشكل انا في التعاليق. اي مكمل غذائي لا انصح به، ماشي من الصيدلية. اي مكمل غذائي سواء يعني من الصيدلية ولا من اي بلاصة، شتي الله يجعلكم من الصيدلية، اي مكمل غذائي لا انصح به. هضرت معكم على هذا الموضوع مرارا وتكرارا، قلت لكم البنات بغيتي فيتامين، بغيتي multivitamine، بغيتي des compléments alimentaires، غتصوبيه لراسك، ماشي غتصوبيه غتاخديه يا عباد الله. عطيتكم les vitamines شنو الزبدة ديالهم. المهم من بعد نهضر على هذا الموضوع. صافي البنات الى هنا نقول لكم هنا. المهم نخليو حتى ديك 10. انا وقفوا عندي التعاليق. ال groupe البنات غادي تدخلي la page ديالي فاطوم، سمعوني ركزوا معايا، وركي على la page ديالي دابا، غير سمعي سمعي وما كتندميش. وركي على la page ديالي، دخلي ليها، غتلقاي فطوم وبناتها فقط، صافي. وركي غيدخلك لل groupe، غتوركي واحد اللعيبة غتطلع لك، غادي توركي غتدخلي، سهلة ماهله، فهمتيني؟ صافي فهموا، فهمتوا البنات؟ كتبوا اللي فهمت واللي ما فهمتش كتب لا باش نعاود نشرح. يلا كتبوا. ما فهموش، ما عنديش حل والله. البنات سمعوني، خرجي من ال live، قبل ما تخرجي من ال live وركي على صفحتي، وركي على صفحتي، غتدخلي غتلقاي فطوم وبناتها فقط، راها بالعربية، راها بالعربية البنات مكتوبة، فطوم وبناتها فقط. وركي عليها، مني غتوركي عليها غتديك ال groupe. غديري join. وركي على العنوان الازرق، فهمتي؟ رسالة. فهمتوا؟ شوف لي التعليقات، تفقصنا باش نشوف التعاليق احباب. صافي دخلت لي، merci ma chérie. راه كلشي ساهل. واختي منى راه ما فهمتش، ضعفيتي ضعفيت بزاف احبيبه، ولا ما بغاش، ولا ما بغاش. application اخرى مش انستغرام، لا حبيبه ديال انستغرام. ديال بنات الانستغرام الصفحة ديالي. انا دابا هنا live ياكم، غندخل ليها هنا، غنجي هنا اللي كنهضر على الناس اللي كيتفرجوا، وغتدخلي لهنا. حيت لما كنتيش كتفاعلي قبل ما تدخلي، انا كنقول لك حيت انا كنخرج الناس اللي ما كيتفاعلوش. الله ما خليك هنا تصدقي مبلوكيه، حيت الا دخلتي تما ولا ما تفاعلتيش غنبلوكيك، والله ما خليك هنا، حيت انا تما الناس اللي متفاعلين، راه ماشي اي واحد يدخل، كنقول الناس اللي متفاعلين. وانت لما كنتش متفاعله يعني غنخرجك انا، الله ما خليك هنايا مخبيه، ما شافك حد هنا. واش فهمتوني؟ ما خليك هنايا ما شافك حد، من النوع اللي ما كتبغيش تكتبي وداك الشيء وعا كتفرجي وداك الشيء، خليك هنا. حيت ما كديري لا like لا حركة لا والو، بقى كديري بحال الاصنام قبل ما تدخلي ليه. voilà كنقول لك كتبوا علاش تعالى. بقى شوية، لا انا باش نغسل وجهي خليت ديك 10 د الليل ونعاود نحل لكم live. والبنات مثال دابا عاد فهمت وحده شافت ما متفاعلينش، ما متفاعلينش. بحال دابا هانتوما غير من دابا باش حلينا حطيت لهم هنا audio. البنات اللي داخلين ديال ال groupe، 1100 واحد اللي شافها، يلاه دارت like 100. هذا ماشي هنا، دارت هنا في الفيديو 327 وحده. يعني 900 طار. اي. 900 نحيدها. 900 يعني خصنا نحيدها حيت 300، الفيديو الاخر 331 like، لا يعني ماشي كلشي متفاعل، فهمت شنو؟ والله ما كيش غتفاعلي بلا ما تدخلي، انا كنقول لك حنا باغيين ناس متفاعله. يا بنات تهلاو في راسكم حتى الليل ونعاود نحل لكم live الى قدرت. صافي، يلا تهلاو.